اتبهدلت واحنا هنبقى فيها احنا السبب، يعني احنا هنتكتب في التاريخ ان احنا اللي بهدلنا البلد. لا لا والله لا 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 والله لا والله ما احنا. طب والله ما احنا والله العظيم. ارجوك طب اسمح لي من فضلك، بس انت بتقول في المجموعات جوه بتحاول انها اللي عنده يعني امكانيه انه يخرج بيحاولوا يمنعوه ويثنوه عن ذلك. المجموعات اللي جوه سواء كانوا مصريين او اجانب، تقدر تميز انتماءات للمصريين دول اللي موجودين او الاجانب دول جنسيات معينه؟ واضحين هم اجانب بيتكلموا انجلش لانجوج كويس جدا، ما فيش حد بيتكلم غير الانجليزيه جوه. موجودين معانا طول الوقت، بالعكس كانوا بيقوموا يتظاهروا معانا في المطالبات اللي احنا كنا بنطالب بيها، بيقعدوا يعملوا معانا الفلايرز وكل حاجه. لكن جوه اللي بيوجه النداء دلوقتي لزمايلنا اللي موجودين هم مصريين، علشان بكره اتحط له سلوجن انه يبقى يوم الخلاص. يوم الخلاص مين؟ طيب استاذي يعني انا اقدر لك ده، بس ممكن اطلب منك طلب لو سمحت؟ استاذ تامر ايوه من فضلك هطلب منك طلب، وارجو يعني بحق خوفك على هذا الوطن انك تلبيه من فضلك. انت في غمره دلوقتي صح؟ انت في غمره مش كده؟ يا فندم. طيب يا فندم بينك وبين من فضلك. يا فندم انا تعبت عشان اكلمكم يا فندم، مش كل الناس هتتعب بس تكلمكم. طيب اسمعني بس. يا فندم اسمعني عشان خاطري انا محتاج تلفزيون. طيب يا اخي محتاج المصريين بجد. استاذ تامر اتفضل. استاذ تامر حضرتك في غمره تمام؟ من فضل حضرتك هطلب منك طلب قدام كل اهل بلدك قدام كل المصريين، يا ريت تشرفنا دلوقتي في قناه النيل من فضلك، نقعد نتكلم مع بعض ويكون هديك. ومن فضلك رقم يعني تتواصل مع زمايلنا اللي وصلوك في غرفه التحكم في الكنترول روم. بتصعبها عليا. لا مش بصعبها عليك، مش بصعبها عليك من فضلك. ارجوك تشرفنا هنا ونتكلم مع بعض قدام كل الناس، لانه انت حاله جايه من جوه ولازم كلنا نعرف ايه اللي بيدور جوه، لانه معظم الناس الفضائيات الناس كلها مش عارفه ايه اللي بيحصل جوه، واحنا داخلين انت عارف وكل الناس عارفه انه هذه الليله وهذه الظروف هي ظروف دقيقه جدا. عايزين نعرف ايه اللي بيحصل جوه، وعايزين نسمع منك من حد كان جوه، حد غيور على مصر وحد غيور على البلد، وحد حس في لحظه انه اتحط في سياق لم يكن هو السياق المطلوب منه. من فضلك ارجو انك تتقبل هذه الدعوه وتشرفنا. الزملاء في الكنترول روم هينسقوا مع حضرتك دخولك يتم بشكل ازاي. عشان خاطري حاولوا توصلوا لجوه بكاميراتكم وبالتلفزيون وملايين المصريين بجد. استاذ تامر انا اشكرك شكرا جزيلا، وارجو انك تتواصل